السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنشوفوا إن شاء الله كيفية استعمال دياغرام دو غونت. عندي هنا واحد اكزومبل ديال ان بروجي دو كونستركسيون مثلا ديال دان كراج، ولي طاش اللي غنديرو وحده مورا اخرى باش نصايبوا هذا البروجي. دونك عندي هنا ليدونتيفيكاسيون ديال شاك طاش، لي ديسكريبسيون دي طاش، la durée de chaque tâche, date de début et date de fin de chaque tâche. هنا عندي le nom du projet, la durée du projet, la date de début du projet et la date de fin. بالنسبة la durée مثلا ديال الطاش نقدر نبدل فيهم، غير نبدل هنا اوتوماتيكمون هاد لا ريبريزونطاسيون هنا اللي كاينه غتبدل هنايا كيف كتشوفوا هنايا. داكا دونك سهله باش نخدموا نفس هاد ليكزومبل غيتبعوا معايا. دونك مرحله بمرحله ان شاء الله وغنشوفوا كاملين ولا نصايبوا كاملين ان شاء الله. اول حاجه هي ليدونتيفيكاسيون، ثاني حاجه لا ديسكريبسيون دي طاش، دونك ثالث حاجه لا ديوري دو طاش، رابع حاجه هي لا دات ديبي دو طاش، خامس حاجه هنايا دات فان دو طاش. بالنسبه لي طاش غناخدو من 1 حتى ل7 مثلا، بحال عندنا 7 ديال لي طاش. لا ديسكريبسيون غنسميوها طاش 1، طاش 2، طاش 3، طاش 4 حتى ل 7. بالنسبه المده ديال اللي غتستغرق كل مهمه ولا كل مهمه من هذا البروجي هذا، مثلا 2 جور، 3 جور، 4 جور، 1 جور، 2 جور، 3 جور، 5 جور par exemple. بالنسبه لا دات دو ديبي دو شاك طاش هنا غناخذوا لو بروميي مثلا جونفي 2020. داكوغ هذه هي البدايه ديال البروجي عندنا مثلا. بالنسبه لا دات دو فان دو طاش سهله، هي لا دات دو ديبي، ها هي كنزيدوا عليها لا دوري ديال دو رياليزاسيون دو لا طاش 1. بالنسبه دات دو ديبي ديال دوزيام طاش غتكون بحال هذه ساله 3، هي غتكون لو 4 يعني لو 3 بلس دونك ان جور، فوالا هي لو 4. دونك هاد الساله هذا غادي تبدا الاخرى. بالنسبه لا دات دو فان ديال لا دوزيام هي دات دو ديبي بلس لا دوري، سهله. كنسيليكسيونيو هنا دوبل كليك باش كتطبق نفس لا فورمول على لي زوطر. دونك اون فا ابليكي واحد لا ميزون فورم هنايا سهله. هنا نختاروا هاد اللون هذا، دونك هاد الكولور هذا، فوالا. هنا نديرو لو نون دو بروجي، la durée du projet, donc la durée globale, date début du projet, date fin du projet. نطبق نفس لا ميزون فورم هنايا، دونك مزيانه كنيك لا ميزون فورم، دونك لي بوردور. Le nom du projet par exemple je mets X. La durée du projet هي la somme، donc نستعمل la fonction somme، donc égale somme كنفتح القوس هي المجموع ديال المده الزمنيه ديال لي طاش كاملين. entrée donc عندي هنايا 20 jours. la date de début du projet هي اول دات غتكون هنايا، لهذا غنستعمل la fonction min وغنسيليكسيوني هذه دات كاملين. هنا كيقول لي اول دات بدينا بها. بالنسبه لا دات دو فان دو بروجي نستعمل لا فونكسيون ماكس، يعني اخر دات من هاد لي دات كاملين، فوالا كنا سيليكسيوني. لا دات دو ديبي بدات من هنا من لو 1، البروجي غيبدا لينا من لو 1 جونفي وغيسالي حتى لو 27 جونفي. لهذا دونك هنا غنبداو من لو 1 جونفي وخصنا نساليو هنا حتى لو 27. اذا غندير هنا الاول دات زائد النهار وغنجليسي فيغ لا دروات حتى لو 27. يمكن ناخذ حتى لو 30 ما كاينش مشكل، ناخذ حتى لو 27
le 27 le 20 donc هنا le 27 le 22 نبقى غادي حتى le 27 le 27 le 27 le 28 يا لي سوبريمي هادو بقاو ليا من le 1 حتى le 27 changer l'orientation l'orientation donc on a affiché la boîte de dialogue format cellule l'alignement on change l'angle pardon de l'orientation donc 90 درجة on a ajusté l'écriture مع la largeur ديال les cellules عندي هنايا هكذا نختاروا هذه مزيان centré dans la cellule on a ajouté je vais mettre les bordures voilà غنجي هنا في هاد la cellule هذه donc on tape la fonction si combiner مع la fonction i هكذا ونقول ليه الا كانت هاد لا دات هذه اللي هي لو 1er janvier 2000 يعني هاد لا دات تكون supérieure ou égale هاد لا دات دو ديبي دي طاش وندير بوان فيرغول وندير نفس لا دات inférieure ou égale على دات دو فان ديال هاد لا طاش يعني الا كان هاد التاريخ هذا محصور ما بين هادو بجوج كيف كتشوفوا هنا نسد القوس شنو بغيت في الريزولطا بغيت مثلا يعطيني اكس سينو ما يعطيني والو كندير هاد لي دو غيومي وكنسد القوس بالنسبه لي انا هنايا عطاني هنايا نشوف دونك سي هادي الي لا هنا ندير سوبيريور دونك هنا محصوره بيناتهم اللي كبر من هادي وصغر من لوطخ يعني محصوره بيناتهم غيعطيني اكس فوالا داكا دونك كيف كتشوفوا هنا سي اي هاد لا دات اللي هي اف اكس supérieur ou égal à la date du début ou en même temps donc inférieur ou égal à la date de fin يعطيني x donc هنا خصني نغليسي هاد لا فورمول لو با و ميم طون لا دروات باش نغليسي لا دروات اول حاجه خصني ندير واحد الموديفيكاسيون هنا هاد F5 ابخي خصني نشوف F6 F7 F8 انسي دو سويت يعني هاد التواريخ كاملين اللي غادي هنا يعني بالنسبه ليا غنبقى خدام في نفس لا لين مي هنا كل مره كنخدم في كولون هادشي علاش خاصني نجي هنايا هاد لا لين اللي كاينه F5 هنا عندي F5 F ديال لا كولون و 5 ديال لا لين يعني 5 خاصها تكون فيكسيها فيغويا كنطابي هنا لو دولار يعني F5 طابي لو دولار باغ كونطخ هنا في هاد لي دات غنبقى خدام في نفس لا كولون مي لي لين كيتغيروا يعني خاصني نجي لهاد دي هنايا دي 6 هاهي كيف كتشوفوا خاصني نفيكسي هاد دي ونخلي 6 ليبر حتى هنا غنفيكسي هاد او ونخلي او ليبر فوالا دونك هنا نغليسي مثلا هنايا دونك عطاني اكس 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 هنا غنمشي ديريكتومون لا ميزون فورم كونديسيونيل نكري واحد لا ريغل دونك نوفيل ريغل ونمشي هنا لا دوزيام ça veut dire appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contient. Donc, si la valeur de la cellule est égale, la كانت مكتوبة فيها x, d'accord, la mise en forme اللي غتطبق ليا le remplissage غدير مثلا le rouge par exemple وهنا le style d'écriture تا هو يكون le couleur d'écriture تا هو يكون bleu rouge. اوكي دونك ها هو عطاني هنايا لا mise en forme اللي بغيت. هنا يمكنني غير نبدل هنا كتبدل اوتوماتيكمون كيف كتشوفوا هنا باليمين خمسه هنا كتبدل الا شفتوا هنايا البروجي حابس حد لو 27 جونفي بالنسبه ليا هنا عندي 21 جور الى داز حتى لو 28 يقدر يكون حتى لو 30 مثلا لان هاد لي طاش يقدر في لا رياليزاسيون ما يحترموش مثلا المده اللي عطيتهم دونك يحتاجوا اكثر هنا في لو 29 il suffit انك تجي هنا تسيليكسيوني هاد لا بلاج هادي وتيغي فيغ لا دروات حتى لو 29 مثلا وتسيليكسيوني هادوك كوم سا تاجوستي باردون دونك كوم سا تكليكي هنا دوبل كليك وتاجوستي فوالا البروجي دو كونت ديالنا
ما تبخلوش علينا لي كومونتير بالاقتراحات ديالكم، ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس. ميرسي، et à la prochaine ان شاء الله.